السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في قناة نادوشكا في vlog جديد، خرجة خفيفة ظريفة. خرجة معايا في سوق الحاد المرة الثانية. جيت اليوم نشارك معكم شي بلايص ما شاركتهمش معكم ديك المرة. الملابس ديال الدراري الصغار، من الأحذية، من البازار، من الاثاث المنزلي. كل مرة غادي نشد لكم vlog في بلاصة جديدة. هنا بلاصة املو، رغم انني لقيت اليوم كان لاعب الماتش، لقيت اغلبية الحوانت سدو. حاولت نشد لكم غير شي بلايص هكا خفاف ظراف. صافي مرة اخرى ان شاء الله ونشارك معكم بلايص اخرين. يعني سوق الحد اشنو فيه من الاثاث المنزلي. هنا بلاصة زرابي، كاين العود. الناس اللي ساكنين في اكادير راه عارفين هنا البلايص. انا كنعطيكم فكرة بالنسبة للناس اللي كيجيو عندنا ضياف لاكادير، بالنسبة للناس لمراكش، الشمال، الداخل. يعني الا جاو لسوق الحد غيكونوا واخدين فكرة انه فيه كلشي. هنا هاد البلاصة كاملة فيها داكشي ديال الاثاث المنزلي، وكاينين بلايص اخرين. انا اليوم لقيت اغلبية قلت لكم الحوانت سادين، علاش كيتفرجوا في الماتش. يعني خديت داكشي خفيف ظريف. مرة اخرى ان شاء الله غنشارك معكم بلايص اخرين. اي بلاصة غادي نمشي لها ما شاركتهاش معكم في الفيديو الاول ولا هاد الثاني، غنشارك معكم في الفيديوهات الاخرين. هنا داكشي ديال البازار، هنا داكشي الطوابل، بيوت النعاس، من المهم كاع داكشي اللي يطيح لكم في بالكم غادي نتلاقاو في سوق الحد من الاخر. يعني انا كنهضر معكم بطلاقه بعفويه اللي كاين غنقولوا لكم. شوف هنا اغلبية المحلات الا كتلاحظوا راه سادين، قليل اللي بقاو حالين قليل. هنا هاد البلاصة حتى هي ديال البازارات، بلاصة الجلد، بلاصة داك الاثاث. كاين اللي كيبغيو الكوار، كاين اللي كيبغيها كيفرش جلسه بلديه. تاخذوا فكرة كما تيقول واحد المثل مغربي، اللي ما شرق يتنزه. انا كيحمقوني هكا الديكورات، كيعجبوني. راه حتى فت المحل وانا نرجع ندير معاكم هكا جولة. كيعجبني هادشي بصراحة بزاف. Open my eyes to see the day the universe is made for me. هنا كنا راجعين للدار، راه كان واحد الاكتظاظ، واحد الزحام، راه ما خرجنا من فاش كنا جايين من السوق هكا ال Abattoir. الناس اللي ساكنين في اكادير غيعرفوا ال Abattoir. دزنا على ساحة الامال، راه الدنيا عامرة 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 بزاف، راه ما يمكنش. وما تنساوش تفعلوا الجرس وديروا like وتكتبوا واحد ال commentaire زوين، شجعوني فضلا وليس امرا. Outside corner store, greeted by some folks I've never seen before. This time I smile different. Maybe I'll take a page from the sun and its lovely yellow rays, and finally be the world shining. And when it feels like it's closing in at a distance, strength, love, and play as a form of resistance. Take a cue from those who know they've been here before to guide you through to find the truth. And when it all feels like it's closing in at distance, strength and love can play as a form of resistance. Take a cue from those who know they've been here before to guide you through to find the truth. هنا بعد ما رجعت للدار وصليت الله يقبل وارتاحيت، جيت نشارك معكم داكشي اللي خديت، واخا ما خديتش كلشي لان لقيت الحوانت كلشي يسد، كلشي كيتفرج، راه قلتها لكم في الاول ديال الفيديو. هنا خديت واحد التويب حتى هو بغيت نديرو عباية هكا الصخرة. دابا نشارك معكم واحد العباية مخيطه عملية للصخره الخرجه. دزت عند الخياط تلاقيتو ساد، خديت هاد اللوين هذا ديال روزا. وهنايا خديت واحد جوج ديال الصنيدلات، وحده ليا وحده لبنتي، هكا الصيف شي حاجة هكا خفيفة. خديت هذه في الابيض خديتها ليا، وهذه خديتها لبنتي. صافي، شاركت معكم اشنو خديت.